ان شاء الله خير، ان شاء الله. يا رب بخير اسمع. ايه. هاي يا اخي خلص. شو في؟ المرزوق برا عم يقول انه الفرن تبعنا عم يحترق. شو؟ يا يا ويلي، يا لهوي، يا عيني، يبعث لي حمل. لك الفرن، الفرن عم يحترق. استفادات الله رحمه يا زعيم، الله يجعل اقبل. ربي لا اسالك رد القضاء ولكنني اسالك اللطف فيه يا رب. معقول شو اللي عم يصير؟ شو اللي عم يصير؟ شو يا ابو احمد، شو اللي عم يصير؟ والله ما بعرف، ما بعرف يا ابو يونس. شو العملة هي؟ لا اله الا الله من الشيطان الرجيم. خير خير خير. لسه الخير لقدام يا اهل حارة اللوز. عبود، لا حول ولا قوة الا بالله. شو اللي عم يصير يا ابو احمد؟ والله ما بعرف يا ما بعرف كمان شو صاير يا شو صاير بالحارة؟ لا اله الا الله، لا اله الا الله. يخرب بيته، يخرب بيته على العملة. وصل البل لدقنك يا نوري. ولك انت لك عين تيجي توقف بيناتنا؟ ولك اقتلوه، اقتلوه، خلوه يعرف ابن خالته لهالكلب شو عم يساوي فينا. اقتلوه، اقتلوه. روح على بيتك، روح على البيت. بس يا زعيم روح. لا حول ولا قوة الا بالله. شو اللي عم يصير؟ شو عم يصير؟ يلا يا رجال، يعطيكم العافية، كل واحد على بيته. الله يعوضك يا نوري. الله يعوضك يا زعيم. عوضك على الله زعيم. لا حول ولا قوة الا بالله. السلام عليكم. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. أنا قتالك يا عبود، قتالك يا واطي، يا خسيس.